3 2 1. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في حلقة جديدة من سلسلة كل يوم موضوع طبي وكل يوم معلومة طبية جديدة، والتي تذاع لحضراتكم عبر قناة الطبية على اليوتيوب. أنتم الآن على قناة الدكتور عزيز الدين عمر الفرع، عبارة عن قناة طبية ثقافية اجتماعية على اليوتيوب تهدف إلى زيادة مستوى الوعي الصحي وزيادة الثقافة الطبية وزيادة التوعية بخصوص الأمراض المنتشرة في مجتمعاتنا، مناقشة علاماتها وأعراضها، سبب حدوثها وطرق تشخيصها وكيفية علاجها وطرق الوقاية منها. كمان بعمل حلقات بث مباشر بجاوب فيها عن أهم الأسئلة الطبية اللي بتوردي من معظم المتابعين عبر مختلف دول العالم، خصوصا المشتركين في قناة الطبية على اليوتيوب ومتابعين حساباتي على مختلف وسائل التواصل الاجتماعي. لذلك يسعدني ويشرفني اشتراكوا في قناة الطبية على اليوتيوب والضغط على زر الجرس او علامة سبسكرايب في ركن الشاشة الايمن في كلمة سبسكرايب او علامة الجرس. يا ريت فضلا ولطفا وكرما اذا حابب تشترك تضغط فيها، ويسعدني ارسال مزيد من رسالتكم الطبيه عشان اجاوبكم عليها. بديش اطول عليكم امتدادا لهذه السلسله العلميه من كل يوم موضوع طبي وكل يوم معلومه طبيه جديده. ان شاء الله اليوم راح نحكي بضع دقائق عن موضوع مهم في طب الاطفال خصوصا وفي الطب بشكل عام، وهو الشخير. تعريفه ومتى يعني الحالات اللي تستوجب زيارة الطبيب، وما هي أهم أسباب حدوث الشخير. ولكن في البداية كلنا نصلي على السيد محمد عليه الصلاة والسلام. طبعا أول كلام بسم الله الرحمن الرحيم وبنا نستعين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله وسيد المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا عدوان إلا على الظالمين، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الشخير يعرف بأنه عبارة عن صوت مزعج يصدر سواء من الطفل أو من الشخص الكبير، خصوصا وهو نائم. طبعا وقد يكون الشخير عرضيا بسيط يعني مرة ويختفي، وقد يكون مستمرا. طيب متى يعني الحالات اللي تستوجب زيارة الطبيب؟ إذا الشخير استمر بمعدل مرتين في الأسبوع لمدة 3 شهور متتالية، لازم تروح حضرتك تراجع طبيب الأنف والأذن والحنجرة، هيعمل لك أشعة وشوف يحدد إيه السبب. في الغالب بتكون لحمية، تضخم في اللحمية، بالتالي بحدد لك موعد بس يأكد التشخيص لأنه يشيل اللحمية. تمام. طيب الإحصائيات والأرقام بتقول لك إنه حوالي 27% من الأطفال، إجمالي الأطفال 27% منهم بيعانوا من الشخير البسيط العرضي اللي بصير مرة وبتكررش. طيب الإحصائيات والأرقام بتقول، لأنه دائما الأرقام لا تكذب، دائما الأرقام تقول الحقيقة، ولغة الأرقام هي الأكثر دقة بالنسبة لنا يعني، بالنسبة للطب يعني. طيب أي تجربة في أرقام لها، أي مرض فيه له إحصائيات وأرقام، ودائما هذه الأرقام تقول الحقيقة. تمام. في كمان بيقول لك 10 ل 12% من الأطفال بيعانوا من الشخير بدون أي علامات وأعراض. فجأة بتلاقي يعني ما عندوش حاجة إلا الشخير، الصوت المزعج اللي هو أثناء النوم. كمان الأرقام والإحصائيات إنه 70%، وهذا الرقم مهم جدا، حطوا لي بالله تحته خطين حمر، معلومة مهمة جدا. 70% من الأطفال اللي بيعانوا من الشخير خصوصا أثناء النوم بيكون عندهم متلازمة انقطاع النفس أثناء النوم، وهذا مهم جدا. بالتالي احنا كده دخلنا بطريقة غير مباشرة للأسباب تبعت الشخير، أهمهم على الإطلاق متلازمة انقطاع النفس أثناء النوم، السمنة وزيادة الوزن. وهنا بدي أقول لكم انتبهوا لأطفالكم، ما تاكلوش حلويات ولا شيبس ولا شوكولاتات ولا مشروبات غازية، وانتبهوا لأوزانهم لأنه خطر جدا وبتخاف على صحته. وبعدين أنت مش ملاحظ، مش منتبه له الحين، بكرة لما يكبر حتلاقي كيف إنه هو حيحس انه منبوذ من المجتمع لانه سمين، لانه وزنه زايد، والمجتمع حيرفض اي رياضه يعملها وحيرفض يتقبله، وحيصوروا ايش، يتنمروا عليه، يا سمين يا سمين يا سمين والكلام هذا، وحيكون صعب جدا انه نفقد له كل 1 ملغ. لذلك الاساس لازم يكون اساس جيد، ولازم تعتمد الرياضه لطفلك والك. واذا وزنك زياده او وزن طفلك زياده مش عيب، يعمل رياضه ويخفض وزنه، وبلاش شوكولاتات وحلويات وشيبس ومشروبات غازيه والكلام هذا. تمام. هذا دخلنا احنا في الاسباب. كمان تضخم اللحميه برضه بشكل حوالي 60% من اسباب الشخير. طبعا مهم جدا، وبتتشخص بالاشعه، بنلاقي انه اللوز اللحميه اللي في اخر الحلق متضخمه جدا، او في اخر الانف من الداخل متضخمه جدا، ولازم الطبيب الانف، جراح الانف والاذن والحنجره يعني يحدد موعد عشان يشيلهم. كمان التهاب او تضخم اللوز تبعت الحلق، تضخم لوزتين الحلق برضه بتؤدي للشخير لانها بتسد مجرى التنفس.
كمان السمنه، طب وزياده الوزن ايه علاقتها بالشخير؟ انا برضه السمنه اللي وزنه زايد بتكون عنده بيضغط الدهون على الاحبال الصوتيه، بتضغط على الحلق فبتسد مجرى التنفس، بيمناش الحلق، بيمنع مجرى التنفس. كمان انتبهوا، انتوا المدخنين بتغلطوا في حق اطفالكم كتير. التدخين السلبي بيؤدي، يعني انت قاعد وبتدخن ومش همك يا اطفالك، هذا بيؤدي للشخير، بيؤدي لمشاكل، عواقب، مشاكل وعواقب وخيمه. بدك تدخن غلط ومش كويس ومش صح، انت مصر روح دخل لحالك في الحمام ولا برا البيت، اهم اشي مش في غرفه المعيشه او افتح شباك او افتح بلكونه او اي شيء. اهم اشي ما تدخن في البيت، لانه هذا اسمه تدخين سلبي، بتعرض اطفالك للشخير بنسبه اكثر من الاطفال التانيين اللي اهليهم غير مدخنين. تمام. كمان تلوث الهواء، اذا الهواء اللي بتستنشقه في البيئه اللي انت حضرتك فيها ملوث، فأماكن صناعية في دخان كثير، فيما هذا برضه بيؤدي لحدوث الشخير. احنا كده حكينا تقريبا عن اهم الاسباب. نيجي الحين يا جماعه الخير للعلاج. اهم شيء في علاج الشخير علاج السبب. تمام. وهذا عرف السبب بطل عجب. يعني ايه؟ يعني اللي بيشخور 60% بيكون عنده لحميه، خصوصا الاطفال اللي عمرهم ما بين السنتين لثلاث سنوات. أشعة بسيطة للجيوب الأنفية أو للآخر اللي هو بنسميه بوست نيزل سبيس، آخر الأنف من الداخل، ببين إيش انسداد المجرى، تضخم إيش اللوز اللحمية. الطبيب بيحدد، جراح الأنف والأذن والحنجرة طبعا بيحدد الموضوع، بيحدد موعد في العملية لإيش؟ لزيادة لاستئصال اللوز اللحمية، وانتهى الموضوع. والله إذا عاد سمنة لازم تعمل رياضة أنت أو طفلك وتخفض وزنك عشان تخفف الضغط على إيش؟ على مجرى التنفسي وتهدئ النفس. إذا عاد هواء تدخين سلبي وهواء ملوث، شوف لك هواء نظيف تستنشقه. إذا تدخين سلبي بلاش تدخن قدام أطفالك في البيت. فبالتالي هي كده يعني. إذا عاد تضخم اللوز برضه لازم تراجع عند طبيب الأنف والأذن والحنجرة عشان يحدد لك موعد ليشيله. احنا كده حكينا عن أهم طبعا في نقاط محلول ملحي للأنف بتساعد في تسليك الأنف. ممكن إذا حسس ناحية مسدودة عن الثانية، مثلا في الأنف تنام طفلك على الناحية الثانية، ترفع راسه. هذه حاجات بسيطة، تقنيات بتخفف شوي من حدة الشخير. تحطه بخدة تحت ظهره، طبعا ما ينامش على بطنه. كل هذه ممكن حاجات، تقنيات بسيطة تساعد لغاية ما تحل وتعالج السبب الرئيسي للشخير. هذه كانت كل حلقتنا لليوم. أخيرا لا يسعني إلا نقول اللهم علمنا ما ينفعنا ونفعنا الله ما علمتنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم نقص عنه علمنا وعملنا ولم تبلغ مسألتنا من خير الدنيا والآخرة، فاجعل لنا منه يا رب في الحظ وفي النصيب. وأخيرا إذا أعجبك وأعجبكم هذا الموضوع، يريد فضلا وطفلا وكرما منكم الضغط على زر لايك لدعم القناة. وختاما تقبلوا تحياتي، كان معكم الدكتور عز الفار، ودمتم في أمان الله، والسلام عليكم.